السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مهندس إيهاب سيد إلكتريكال سايت إنجينير. النهاردة إن شاء الله هنكمل درس جديد في دورة إعداد مهندس كهرباء موقع، وهنكمل على الدرس بتاع المرة اللي فاتت اللي احنا اتفقنا إن احنا هنشرح كل ديفايس من الديفايسز الخاصة بالفاير ألارم سيستم على حدة، علشان طلبات الناس لما تحب إنها تسرش على أي ديفايس على حدة ياخد المعلومات اللي هو يقدر يجمعها. تمام. كنا المره اللي فاتت اتكلمنا عن السموك ديتكتور، واللي قبليها اتكلمنا عن الفاير الارم كيبل، الكابلات بتاعه الفاير الارم سيستم. تمام. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن الهيت ديتكتور. اول حاجه هو جاي من اسمه ان ده بيسنس حراره. بيعتمد على حساس حراري بداخله. لما بيكون في ارتفاع درجه حراره الغرفه عن النورمال، فساعتها هيدي اشاره للفاير الارم كنترول بانل، فساعتها هيحصل انذار، والانذار بتاعي ساعتها هيشتغل. لازم يكون ما بين كل جهاز والتاني مسافة ما تزيدش عن 5.5 متر، يعني ما بين الهيت ديتكتور والهيت ديتكتور الآخر ما يزيدش عن 5.5 متر، وده من اسمه ان هو بيسنس درجة حرارة، واسمه هيت ديتكتور. نيجي نشوف شكل الهيت ديتكتور عامل ازاي في الرسومات. تمام. نفتح الرسومات مع بعض وندور على هيت ديتكتور اهو زي ما احنا شايفين مع بعض. هو عبارة عن دايرة وجواه حرف ال H، وبرضه بيكتب لك عليه ده رقم كام، الهيت ديتكتور ده رقم كام، عشان الأدرسة اللي في الفاير ألارم كنترول بانل. ده طبعا شكل الهيت ديتكتور، دايرة وجواها حرف ال H، طبعا مختلف تماما عن السموك ديتكتور، لأن السموك ديتكتور دايرة وجواها حرف ال S. أتمنى تكونوا استفدتوا بالدرس البسيط بتاع النهاردة، وارجو انكم تعملوا شير وسبسكرايب ولايك للقناه بتاعتي، ويا ريت وانتوا بتعملوا سبسكرايب تضغطوا على زر الجرس اللي جنبيها علشان يوصلكوا اي فيديو جديد. كان معاكم المهندس ايهاب سيد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.